أنكوردا سلطة تقليدية أسست منذ قرن من الزمن، وساهمت بشكل كبير في إرساء ثقافة التعايش السلمي والعيش المشترك بين جميع القبائل القاطنة فيها. خلى ده خطة 96 سنة. ناس زمان ده ناس كتير ده كل مات كله. سنتال الأول آدم أحمدي مع أخوانه هنو الكبير أحمدي فولي أحمدي قاعد الخطة هلا ده السيادة هلا ده هم ده. سنتال الأول ده أحمدي لي قدموا شالة سنة 10/5. أحمدي لي مات ده وليت أنا آدم أحمدي شالة سنة 50 سنة 40 شالة. أحمد الزام مات ده شكو شالة آدم أحمد سنة 50 وواحد شالة. شكو مادة ما دائما شالة. زمان هيد بنات عند بقرة كلها قاعدين، والناس ما عندها مال كلها قاعدين. الناس اللي ما عندها مال كلها الناس اللي المال ده يعاونوه، والناس الزاير كلها يدسوه بصير كده. هذا المبنى هو مقر إقامة رئيس السلطة التقليدية لأنكوردا. بني في أحد رئيسها الأول أحمد إلي، ومنذ ذاك التاريخ ظل هذا المبنى قائما بهذا الشكل، حيث يعتبر رمزا تاريخيا لسلطة أنكوردا التقليدية. بيت بالي أنا شيف دي كانتون. من شيف دي كانتون بالي ده بيت أنا إيريتاج. هسا كانتون كان مات وليدي يوجد فوقه. هسا بيت ده بالي سلطان كي نادم آخر كي يقدر ياخل ما فيه إلا بسلطان. هو جاء يفكله كان عنده أوديانس أنا شنو أنا كله يطول هني. بالي سلطان كي نادم آخر ده في بيت ده كي ما يوجد. أول كله عنده أمية نو في الليل ينوم هني. في بيت ده في الزريبة ده كله يسدو. أكون كان في دار ده كان يبقى مشاكل نادم كان سوى مشاكل كله يجي هي بكنا نو ما يمشي بكنا نصارى يجي أول بكنا نو كان نادم كتل نادم كله يجي هني وقوميه ده يدس داخل هني يودوه فوق هني وفجر يوري له. هذا المبنى ذو الطابق الواحد بني بطوب من الطين وبمواد محلية، وقد ساهمت الطبيعة في ذلك. بيت ده هسا تشوفوه وادين شيمو وادين شنون ده تراب هنا هنا تي ده أطرون ده مثل الشمو بس. ناس القاعدين ده ما بيد الوقت يهاد ما وقت أنا استمر يمشي تي ده تين ده يكتوم كي يصبوا فوق يفجوا يخلوا يرقد فجر يجي درنجل يسلو واد ما يكسر يجيبوا كي بنو ونحن سفير البنا ده كلام سوار اسمعنا ده ودرنجل ده بيجيبوا براسنا وقت ده ولا وتير ولا شنو ما في يشيلوا مثل كيف نادم اليبني ده في قزاز لتر عند علمي يصب فوق هسه يبنوا فوق كي يبنوا كي هسه ناس الشيمو بنا كله يموت هم قاعد ده مثل ده بنو بس بنو سوا زمان انا استمر ده بكان يقعد سنتلا فوق شاي يسووا ويقعدوا فوق ده بس بنو فوق 30 كان عديل ده سنة 2 كله يمشي كان ما يسمين ده سنة كله يتلسوا. كان زمان هنا استمر ده فاداء ده بخطوة وشاي يحجوا كي يقوم كان علم سبا كله يدل في موالة هناك ده بكان ده فاداء قاعد سندل يقعد فوق. سندل ده كان فجي في الليل كل يوم يقعد نادم كان برا جاء كله شنو كله يشيفه بعيد كله بيت ريف فلان جاء شنو نادم جاء مثل ده كي قاعد لما بيني أنا ده وكده ممكن هذا ملك. يعيش في أراضي أنكوردا مختلف القبائل كمكون قبلي واحد يجسد الصورة الحقيقية للتعايش السلمي في أراضي مقاطعة كليتا. الناس هسه في قاعد في ده في مشاوير ده لازم نشتت ما في كل واحد نفر كي كان ما في مر هنا كل واحد حلو هنا كل واحد إلا أنا ده عارف عنده وراسنا ناسنا كل راسنا واحد لكن ده الناس أخوان كل إرفة كل عندنا ونادم كان مات كل نادم يمشي بكنا خلوانه كان نادم يدور اللي نادم شغل كل يمشي يشيله مثل كذا ناس دول ما مثل كي كتير حصل الناس ده بقي كتير أول كل الناس يجي حصل الناس ده بقي كتير وفيه إلا ده
ناس آخر وناس أنا هلا ده كل الناس يقرب مثل ناس واحد كي ما أدري فوق التفرقة ما في عشان ده يجي. أغلب أهالي منطقة كليتا يزاولون حرفتي الزراعة والرعي باعتبارهما المصدر الأساسي لحياتهم المعيشية، فالتفاخر والتباهي والاعتماد على النفس هم الأسباب الرئيسية التي دفعتهم للقيام بتربية المواشي وممارسة الزراعة بأنواعها المختلفة.